هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن ليس العيون تراه سل عنه ذرات الوجود فإنها تدعوه معبودا لها رباه أبدى بمحكم صنعه من نطفة بشرا سويا جل من سواه وبنى السماوات العلى والعرش والكرسي ثم على الجميع علاه تجري الرياح على اختلاف هبوبها عن إذنه والفلك والأمواه يا ذا الجلال وذا الجمال وذا الكرم يا منعما عم الأنام نداه.